يا رب. طبعا قطع الجسر، جسر النجف حاليا من قبل الاخوان المتظاهرين، طبعا قطع تام. عيون الحقيقة حاليا طبعا متواجدة على جسر النجف، نجف ديوانية، طبعا الجسر العالي مقطوع تام. طريق حمزة ديوانية كذلك تم غلقه من قبل المتظاهرين اخواننا. طبعا جهة طريق الشافعية كذلك همين. طبعا هاي سبب كل هاي الاوضاع الحكومة اللي طبعا يلعبون بمشاعر الناس اللي جاي يصير، والله العظيم الحكومة التعبانة. يوم الله. يا ويلي يا ويلي ما بي شيء.